Fonctionne très très bien. سلام la famille ايدن، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم عندنا، مرحبا بكم عند ايدن ديكو. Au revoir, bonne année. ان شاء الله يسلمك. مرحبا بكم. Alors مرحبا بكم عند ايدن ديكو. اللي ما يعرفش وين جاي ال magasin، جاي في بومرداس، جاي بومرداس centre ville au niveau de la poste centrale juste en face à pharmacie حمودي. Voilà، ونديرو la livraison 58 ولايه. تبعتونا les articles اللي حبيتوهم، les coordonnées ديالكم، وحنا نبعثو لكم la commande. الله يسلمك مدام، مرحبا بك. Sinon انا فاتحين من 9 حتى ل 8 تاع الليل. Alors كيما كنتو تشوفوا هنايا les commandes تاعكم باش يتليفراو ان شاء الله. N'hésitez pas تسقسيوني les questions اللي حبيتوهم نريبوندي لكم. الله يبارك مدام، الله يسلمك، مرحبا بك في كل وقت. نوري لكم شوية واش راهي كاينه سلعه. ان شاء الله تبعونا، راح تزيد تدخل ان شاء الله سلعه. Sinon كتبوا لنا واش راكو حايبين نجيبو لكم ان شاء الله. هادو les tables راهم disponibles، les veilleuses. هنا les supports à gâteau. هادوك 6 ملايين les 3 trio. Voilà، هادو les tables راهم disponibles. هنايا les ménagères. Voilà، مرحبا بكم. هادو les théières. على خير، bonne année، merci. ان شاء الله. انا ما نمش حداك باش مورايا ودارت الواجبات ومن بعد حطت سميتي غير ديالو خلاتني رحت. Voilà، مرحبا بكم. هذا ال premier magasin تاعنا، وعندنا deuxième magasin تاعنا تاع الماعن، la vaisselle، les poêles، كلش، les marmites. دوك ندير لكم un petit tour تماك. Voilà، مرحبا مادام. جايين حنا بومرداس centre ville au niveau de la poste centrale juste en face à pharmacie حمودي، ونديرو la livraison. اذا انت ماشي من بومرداس نديرو لك la livraison، تحبي للبيرو، تحبي à domicile، نصورو لك les articles اللي حبيتيهم. تبعتي لنا les coordonnées تاعك، nom، numéro téléphone pour confirmer la commande، وحنا نبعتوها لك مع la société de livraison، نومباليوها لك bien باش تلحقك ان شاء الله intacte. ونبعثوا لك la commande تلحق لك، ça dépend تي وين، من داك le lendemain، 2 jours، 3 jours، ça dépend البلاصة انتي وين. كيما هادو انا حنبعثوهم، راهم bien emballés، يوصلوا intacts ان شاء الله. Voilà، مرحبا بكم. Sinon قلت لك جايين بومرداس centre-ville، هنايا كاين la poste centrale، حنا on est juste en face pharmacie حمودي. Voilà، مرحبا. ونديرو قلت لكم la livraison 58 ولايه. وال deuxième magasin ديالنا جاي juste à côté، juste هنا. دوك نروح ندير لكم. Voilà، هاوليك deuxième magasin تاعنا juste قدامو. Voilà، هنايا الاولاني وهذا ال deuxième. هنايا tout ce qui est vaisselle، ماعن. Voilà، مرحبا بكم. الله يسلمك مدام. هاوليك واش كاين هنا، tout ce qui est marmites، الكسارن، المقالي، كلش. Voilà، مرحبا بكم، زورونا. واذا ما قدرتوش تجيو نديرو لكم bien sûr la livraison. ابعثونا برك message في la page، par message privé، نديرو لكم la commande. Sinon كاين le numéro téléphone ديالنا، عيطونا، ما كاش مشكل. هادو les services اللي راهم disponibles. وهنايا كاين les chopes، les thermos، les services à café، les bouteilles d'huile، قاع تاع الزيت، كلش. Voilà، كاين les porte-épices، كاين les cafetières، هنايا les boîtes isothermes، هنايا les ustensiles de cuisine، الكيسان، les thermos. Voilà، les cafetières، هنايا cafetière، هادي air fryer، هادي تاع jus اللي عصوبه jus. كاين هنا ال batteur، كاين تاع الشوكولا. Voilà، وراح تدخل ان شاء الله سلعه، حتزيد تدخل سلعه شابه باذن الله. تبعونا برك، مرحبا بكم. Alors الطاجين اذا كي على هذا يدير 310,000 وفيه 6 les assiettes plus الطاجين. وكاين هاد الصغير يدير 120,000. Voilà، مرحبا بكم. قلت لكم نديرو تاني la livraison 58 ولايه. تبعتونا les articles اللي حبيتوهم، les coordonnées ديالكم، وحنا نبعث لكم la commande. Voilà، مرحبا، مرحبا بكم في كل وقت عندنا ان شاء الله. تبعونا في les stories، les publications. قلت لكم جاي بومرداس centre-ville، au niveau de la poste centrale، juste en face pharmacie حمودي. La gare جاية منا. Voilà، sinon ديروا في Google Maps ايدن ديكو يجيبكم حتى لعندنا. Voilà، وانا فاتحين من 9 حتى ل 8 تاع الليل. Voilà، مرحبا بكم في كل وقت، ونقول لكم عام سعيد ان شاء الله، يجينا بالخير ان شاء الله والصحة. Voilà، مرحبا بكم في كل وقت. Je vous souhaite de passer une bonne soirée. مرحبا بكم.